في هذا الفندق يا جماعة الخير سمعوا الموظفين صوت يطلع من غرفة 209، والصوت أرعب الناس والموجودين بالفندق، وكان مصدر الصوت إنه في بنت بتصارخ في أحد الغرف، الغرفة اللي يطلع منها الصوت ما كان في أحد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وفيديو جديد. بس قبل ما نبدأ لا تنسوا اللايك والاشتراك ونشر المقطع كل مكان وتفعلوا زر الجرس عشان الفيديوهات تجيكم أول بأول. واليوم راح نكون معاكم وإياكم بالفيديوهات المرعبة والغريبة في برنامج المتواضع اللي قبل ما يكون برنامجي أكيد برنامجكم، برنامج الجانب المظلم. وأنتم عارفين شعاري من زمان في هذه القناة، أنت تقدر وأنا أقدر وكلنا نقدر يا جماعة الخير على فعل الخير، ونقدر إن نسعدكم يا جماعة الخير. كل اللي احتاجه منكم تجيبوا شيء تشربوه، تجيبوا شيء تاكلوه، تربطوا الأحزمة وتستعدوا لوقت الخوف. موضوعنا الاول يا جماعه الخير في منصه التيك توك اسمها ميري، وتنزل فيديوهات عاديه جدا في محتواها، وحسابها باختصار عباره عن يوميات لها ومع ولدها الصغير او طفلها الحبو. ولكن فجاه نزل في حسابها فيديو مختلف وغريب ومرعب، وراح اقول لكم تفاصيل عنه. هذا الفيديو بعد ما راح تشوفوه وبعد ما تسمعوا قصته اتوقع ما راح تسيبوا اطفالكم لحالهم في الغرفه. تقول ميري ان بالفتره الاخيره لاحظت انه طفلها الصغير يتصرف تصرفات غريبه وفي اوقات الليل بالذات، ومن التصرفات الغريبه انه تسمع صوت طفلها انه يتكلم في الغرفه بصوت عالي كانه يتكلم مع احد، بالاضافه انه يقعد يبكي وبكاهه ما يوقف، بالاضافه كمان انه بتسمع بعض الاحيان اصوات في غرفته وتلاقيه طايح في الارض ومو في مكان سريره. فقررت الام انها تركب كاميرا مراقبه، لانه في البدايه شكت انه ولدها ممكن يكون عنده اضطرابات نفسيه او مريض نفسي او انه في شيء غريب بيصير في غرفته. وفعلا اول ما ركبت كاميرا المراقبه هذا اللي حصل. زي ما انتم شفتوا يا جماعه الخير شيء غريب ومرعب. شفتوا الولد الصغير كان جنبه كرسي، الكرسي فجاه تحرك لحاله، وفجاه كمان النور ولع وطفى. لكن الاغرب من هذا كله انه كانه كان بيتكلم مع احد، وفجاه يا جماعه الخير جاله دفه غريبه. غير كده ما حسيتوا بالفيديو انه في شيء غريب، انه الولد مو قادر يتحرك كانه في احد مثبته؟ تتوقعوا هذا الطفل بيشوف اشياء احنا ما نشوفها ولا لا؟ تفسير امه كان غريب جدا. تقول امه انه ممكن كان يلعب مع ارواح اخوانه التوأم اللي ماتوا، لانه امه كانت قبلها حامل بثلاثه توائم، اثنين توفوا وهو اللي عاش فيهم. هذا تفسيرها. لكن يا جماعه الخير تفسيرها مره ما اقنعني. اتوقع انه بيتها مسكون والله اعلم، واتوقع انه ولدها يلعب مع الجن او الشياطين. انتوا ايش رايكم يا جماعه الخير؟ بوجهه نظري انا ممكن ولدها يكون يلعب مع الجن والشياطين، او ممكن يكون الولد عنده اضطرابات نفسيه يا جماعه، ما ندري. عموما يا جماعه الخير يا ريت تكتبوا لي تحت في الكومنتات. وبرضه حاولت اني ابحث مصدر ثاني للفيديو لكن حسابها ما في اي شيء الا هذا الفيديو الغريب. باختصار الموضوع اكتبوا لي تحت في الكومنتات اللي ظهر الولد جني او شيطان او روح خفيه، او فعلا اخوانه التوام يلعبوا معاه، ولا مجرد فبركه او مجرد انه هو مريض نفسيا، والله اعلم. يا ريت تكتبوا لي تحت في الكومنتات. وموضوعنا الثاني يا جماعه الخير في منصه التيك توك. صاحب القصه بيقول انا عندي حساب في التيك توك، وحسابه يا جماعه الخير عادي جدا ومحتواه جدا عادي وبسيط، بيصور كل اللحظات الحلوه مع عائلته. وبعد فتره هذا الشخص نقل لبيت جديد، وفي هذا البيت الجديد بدات تصير احداث غريبه. بتقول البنت الصغيره لامها اني ما ابغى انام في غرفتي لاني اخاف واشوف شيء اسود في غرفتي يخوفني. من البدايه امها ما صدقت، لان انتم عارفين انه خيال الاطفال واسع. ولكن يا جماعه الخير في هذا الفيديو بدات الام تصدق وبدا الاب يصدق انهم هم ببيت مسكون. شوف الفيديو. زي ما انتم شفتوا يا جماعه الخير كان في لحظات سعيده في البيت، كان الام والاب بيصوروا وكان جوهم كده عائلي وحلو، البنت الصغيره فرحانه وبتلعب. فجاه راحت جهه باب، كان في باب مفتوح اتوقع حمام او مطبخ. بس باختصار الموضوع فجاه كده هم بيصوروا فرحانين الباب ما انقفل بالطريقه اللي شفتوها، وطريقه قفل الباب كانت مرعبه وقويه لدرجه ان الام خافت وهزت الجوال. بصراحه يا جماعه الخير المنظر مرعب. من هنا بدات الاحداث الغريبه بتصير في بيتهم اكثر واكثر، وما انتهى الموقف على كده. وبعدها بايام كان الاب جالس مع ولده، وولده وقتها كان يلعب بلاي ستيشن، ووقتها كان يصور وهو بيلعب. هذا اللي صار. Tranquilo, Meña. Nada más queda uno.
زي ما انتم شفتوا يا جماعة الخير، أول حاجة جودة التصوير ما هي واضحة مرة، ولكن بان عليه وتوقع إنه يصور بجوال، لكن باختصار الموضوع شفتوا كيف الدمية حركت يدها، كان بجد منظر مرعب. تتوقعوا فعلا هذه الأشياء بتصير حقيقية في البيت ولا مجرد فبركة؟ أنا بالنسبة لي الفيديو ما أقنعني مرة، ولكن يا جماعة الخير ممكن يكون بيتهم مسكون بالجن. كالعادة بترك التعليق لكم، أنا كرأيي نوعا ما شاكك في الموضوع، لكن يا جماعة الخير ما نستغنى عن رأيكم، وحاولت قدر الاستطاعة إني أبحث برضو في حسابهم على أي فيديو جديد. حتى الآن ما نزل لهم شيء، لكن ممكن بعدين ينزل لهم. لكن باختصار الموضوع يا جماعة الخير يا ريت تكتبوا لي تحت في الكومنتات، فعلا اللي ظهر في فيديو للبنت أو اللي تحركت الدمية فعلا جني أو شيطان أو شبح أو مجرد فبركة. موضوعنا الثالث يا جماعة الخير وبرضه في منصة التيك توك، مع انه التيك توك دائما ننبسط فيه ونشوف اشياء حلوة، لكن في الفترة الأخيرة صرنا نشوف اشياء مرعبة. عموما هذا الفيديو نزل في حساب واحدة اسمها راشيل، بتقول صاحبة القصة انه الفيديو اللي راح نشوفه بعد شوية تم تصويره في وقت متأخر في احد قاعات الحفلات عن طريق كاميرا المراقبة. وتقول راشيل انه في وقت متاخر من الليل بداوا حراس القاعه انه يسمعوا اصوات غريبه وضجيج وازعاج جاي من القاعه، علما انه القاعه ما فيها احد يعني مقفله، ولما يروحوا عشان يكتشفوا مصدر الصوت كانوا ما لاقوا اي شيء، فاكيد رجعوا لكاميرا المراقبه، ومن هنا شافوا الشيء الغريب والمرعب اللي انا حرفيا ماني مصدقه. شوفوا يا جماعه الخير ايش شافوا كاميرا المراقبه وبعد كده نعلق مع بعض. Oh my god. Oh my god. So, yeah, she looks like it's walking, doesn't it? زي ما انتم شفتوا يا جماعة الخير شيء غريب ومرعب، وحتى كلام الحراس انهم كانوا مصدومين على الشيء اللي شافوه. بصراحة من حقهم انهم ينصدموا من الشيء اللي شافوه، انه حرفيا انا مصدوم زيهم. مخلوق غريب صغير كده وشكله ابيض، وكان يتمشى في القاعة، وكان قريب من جهة مسبح او مسرح، يعني ما هو باين مع التصوير لان التصوير يعني مو الكواليتي اللي مرة واضح، لكن كأنه فرحان من شيء ويلعب بين الكراسي. اتوقع يا جماعة الخير انه هذا اللي شفناه في الفيديو جني او شبح. ليش؟ لانه القاعات والاماكن اللي فيها الافراح او فيها الحفلات يعني بعيد عن ذكر الله دائما بتجيب الجن، صح ولا لا؟ هذه وجهة نظري. ولكن يا جماعة الخير برضو كالعادة ما نستغنى عن رأيكم، وحاولت اني انتظر انه ممكن تنزل فيديوهات راشيل في حسابها ثاني عشان نتاكد اكثر من المصدر، لكن ما نزل لي يومنا هذا، لكن ممكن ينزل بعد الحلقه. عموما يا جماعه الخير انتم ايش برايكم؟ هذا اللي شفتوه فعلا جني او شيطان او شبح او مجرد فبركه؟ يا ريت تكتبوا لي تحت في الكومنتات. موضوعنا الرابع يا جماعة الخير موضوع غريب ومرعب، وحصل في أحد الغرف في فنادق من فنادق واشنطن، والغرفة معروفة ب 209. في هذا الفندق يا جماعة الخير سمعوا الموظفين صوت يطلع من غرفة 209، وهذا الصوت طالع في منتصف الليل، والصوت أرعب الناس والموجودين بالفندق، وكان مصدر الصوت إنه في بنت بتصارخ في أحد الغرف. واللي كان يصدم ويفجع إنه الغرفة اللي يطلع منها الصوت ما كان في أحد، يعني فاضية ما فيها حجوزات. فطبعا وقتها طلع المسؤول عشان برضه يتأكد من مصدر الصوت، ويتأكد يمكن يقول ممكن أحد خش في الغرفة، او ممكن انحجزت وما بلغوا انه انحجزت، او ممكن في خطا في السيستم وانحجزت عن طريق ناس وبالغلط، يعني حابب يتاكد انه في احد بالغرفه ولا لا. اكيد طبيعي. واول ما طلع يا جماعه الخير قرب من الغرفه سمع هذا الصوت. John says he hears the screaming coming from that room, and I hear it too. But we're sure that no one's checked into that room, correct? John, just wait. We're gonna get a hold of the police. So. زي ما انتم شفتوا يا جماعة الخير الأحداث اللي صارت، طلع جون ووصل لنا الغرفة، واقف برا الغرفة، كان مصدوم من الصوت وكان الصوت مرة قوي، ووقتها كان يتواصل مع أحد الموظفين أو المسؤولين عن الفندق ويتأكد من الحجز، لأنه طبيعي ما يقدر يقتحم الغرفة إلين يتأكد إنه الغرفة فيها أحد ولا لا. وفعلا يا جماعة الخير رجع الموظف مرة ثانية يتأكد، لدرجة إنه متوقع إنه بلغ الشرطة، ولكن قبل ما تصل الشرطة أو قبل ما تصير الأحداث اللي راح نشوفها بعد شوية، بعد لحظات سمح له الموظف إنه يدخل الغرفة بعد ما تأكد من السيستم ومنه ومن الموظف اللي قبله ومن إدارة الفندق كمان. فعلا طلع ما في أحد بالغرفة، ووقتها قرر جون إنه يقتحم الغرفة. وشوف إيش حصل يا جماعة الخير.
زي ما انتم شفتوا كان باين التوتر في الموظفين والاداره، وحتى جون نفسه ده الشخص اللي كان موجود او مسؤول عن الامن كان متوتر. عموما اول ما خش فجاه طلعت روح من الغرفه ومشت جهه الممر، كانت طريقتها مرعبه جدا وغريبه. ووقتها وبعد لحظات وجون قاعد يتفقد الغرفه طلع وهو مفجوع. شوفوا ايش حصل. Okay, Amy, John wants you to call the police right now if you don't mind. He says no one's in there, but that all of the furniture's been turned upside down and the hold on. He says the carpet's been ripped up and that the shower is on, but nobody's in there. Man, that's scary. I'm officially freaked out now. زي ما انتم شفتوا يا جماعه الخير، خرج جون من غرفه 209 وهو مفجوع وخايف، وحتى كان يتكلم مع الموظفين وهو جدا متوتر. يقول ان الغرفه كلها مدمره وما في احد، مين اللي دمرها؟ وغير كده كمان يقول انه في شيء غريب في الارضيه شكلها غريب، بالاضافه انه المويه لوحدها شغاله، يعني مويه الحمام عادمه الحمام اكرمكم الله، يعني وضع الغرفه كانه في احد فيها، كيف اتدمرت وما في احد خش فيها؟ فعلا موقف مرعب، لدرجه انه قال هو للموظفين انا خايف، انا اشعر بالخوف، لو انا منه انشل اموت. يا عمي قلبه احسه قوي يا جماعه، ايش دخلوا لحاله؟ لو انا منه اصلا ما اخش اخلي كل الموظفين الفندق يجوا معايا. صراحه يا جماعه الخير انا ما ادري ايش اقول لكم، ايش اللي صار وايش اللي ظهر بالفيديو، يا ترى فعلا شبح او جني او شيطان ولا انتم شايفينه فبركه؟ كوجهه نظري انا ما اشوف الفيديو مفبرك، والله اعلم، لانه مستحيل فندق زي هذا بضخامته وكاميراته وحجمه وموظفينه انه يخربوا سمعته بموضوع زي كذا، فاتوقع ان الموضوع فعلا حقيقي والله اعلم. وكده وصلنا لهذا الفيديو يا جماعة الخير. إن شاء الله حلقة اليوم عجبتكم، وبصراحة حلقة اليوم جدا محيرة وغريبة ومرعبة. أنا بالنسبة لي وأنا بحضرها كنت خايف يا جماعة الخير. يا ريت يا جماعة الخير تدعموني بلايك عشان الفيديو يوصل لأكبر عدد، وكومنت حلو زي كومنتاتكم اللي دائما معودين إياها، وإن شاء الله بإذن الله الجاي أفضل. يعطيكم العافية حبايب قلبي، حساباتي هنا موجودة على الشاشة وسنابي هنا موجود، يا ريت تصوروا عشان تعرفوا يومياتي، واللي ما يوصل له فيديوهاتي ومشترك في القناة يلغي الاشتراك واشترك من جديد وفعل الجرس عشان الفيديوهات تجي أول بأول، لأن هذه المشكلة من اليوتيوب. معكم أخوكم وليد الهاشمي، في أمان الله.